السلام عليكم مشاهدي ومشاهدات قناة اجي تفرشي دارك مع اسيه واميمه. طلامط المبره محفورة، شو ما شاء الله، هادو في حاله جيدة، باقيين بحال جداد، ما مفرشينش بزاف، فيهم لاستيك تيلبسوا. يعني فاش كيكون لاستيك ما كنعبر لكمش، يعني ما كنقول لكمش العبار د السداد. كيلبسوا 4 متر و40 غير وجه الفراش، يعني خص السدادر يكونوا في هاد العبار، سداري طويل، جوج سدادر مشروكين يكونوا في هاد العبار 4 متر و40. الطلميط الثاني فيه القب، واخا فيه لاستيك فيه القب. تقولوا لي بزاف ما كيفهموش شنو هو القب. القب انك يمكن لك القنوت ديال، واخا مدار لاستيك ما مقطعينش القنوت، غير مطويين، يعني يمكن لكم الا طلقتوا الطلميطه غتعطيكم 4 متر والزيادة، شي 4 متر و30 ولا 4 متر و40، المهم غتعطيكم الطلميطه طويلة. هما قياس جوج سدادر اخرين، يعني هذا الطلميط الثاني. الطلميط الثالث فيه 2 متر و30، يعني فيه لاستيك ما فيهش القب، كيلبس الفراش ديال 2 متر و30، يعني خص يكون عندكم السداري في هذا العبار ولا اقل. والطلميط الرابع تيلبس 2 متر و30 و19 المخدة و6 ديال المساند، هكا المسندات دايرين 6 ديال المساند. يعني تفريشه كبيرة، قياس 6 السدادر كبار، صالون كبير قدو قداش، يعني ما بين 19 المخدة و6 د المساند، المجموع 25 ما بين المساند والمخاد. هادو الثمن ديالهم 2300 درهم. اللي بغاو 06 41 67 33 95، والارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا.